روح دوك ادخل لداخل، شوف الناس داخل. عصام دوك تروح، ça y est رجلك. ça y est. رجلك، هيا روح دبر راسك. شوف ما عندك بو 50، دعمنا بشوف بو 50. عصام يشوف ضربك، دعمنا للشاب شوية بو 50. هيا خلاص، ريق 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 بالعقل برك. هاك الصرفه الشيخه، هاك تشوف دقيقة. قانون على الجميع هذا. هو نساهم زوج ساشيات كبار. معليش دوك نروح نتغدى، نروح نفوت مزون. دوك شوية، دوك نروح ليك. والله غير واش راح دير؟ واش راح دير؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. ربي يبقي الستيره وخلاص. ان شاء الله ان شاء الله. والله غير ربي يبقي الستيره وخلاص. خالتي هام les prix تاع البروم كيما راهم. هاي قدام ايطرا ثانية راهي marquée خالتي، كاينه 25 ايطرا، كاينه 20 ايطرا، كاينه 16، كاينه تاع 12، تاع 10. جبنا لكم البروم الاحجام الكل، les tailles كامل. ها الله يبارك. كثروا لنا الكباش برك، كثروا لنا الكباش برك، هذا ما كان. ما بان والو اخويا، خليني مازال، اصبرني برك، شوف اصبرني برك. السلام عليكم، السلام عليكم، صباح الخير عليكم الزبائن الكرام، صباح الخير، صباح الخير والخمير والقمح والشعير. عندك صوارد بزاف. عطنا ابو 50 امين هذا. واش ماكش شاطرنا؟ او عصام، او عصام. اسمع اسمع، دوك نخلص ال live ونهضر معاك. الحراش. او الحراش ان شاء الله، الحراش ان شاء الله. او الحراش. partage لل live، راهي الله يبارك خير كبير، الله يبارك. ها البرم الطواوي الحاج جبناكم كلش اليوم، الله يبارك. ما تقول لي والو، الباسينات وكاينين، الباسينات وكاينين. ليلى الله محمد رسول الله. يقيلا نبداو، وقيلا نبداو. ثم خلاص دوك زيتو طبيعة تاع ما تكومونتيوش، وانا بربي ان شاء الله طاشين live. والله ماني حابس عليه، كل يوم live، كل يوم live. ليش ما تكومونتيوش؟ ليش ما تبارطاجيوش؟ كل يوم ندير لكم live، هاي كل يوم ندير لكم live. ليش مانيش مليح؟ ادعي دعاوي الخير، رانا في العواشر. ربي يعطيكم، ربي يرضيكم، ربي يصلح ضنايتكم، ربي يحفظكم، ربي يرزق الجميع ان شاء الله. او خارج عصامه ما عشنا في البانيو الكبير هذاك 20. ربي يعطيكم الخير والخبير. نبداوكم منا، نروحوا من هنا، نجيو منا. شوفوا نبداوكم بالباسينات. ها الباسينات، الباسينات والبانيوات. ها كيما الباسينات 3 pièces راهي عاود توفرت، 3 pièces من الصغيرة الكبيرة. هذه واحدة وهذه زوج وهذه ثلاثة. هزي تشوفي خالتي طريقه تشوفي تاعك هذا ثلاثة كيما هكذا ب 25000، ثلاثة 25، ثلاث باسينات. ها واحدة للدواره، واحدة للبوزلوف، واحدة للمصارن. خالتي هذوك زوج ب 25 بانيو هذا صغير، هذا زوج ب 25. عندنا هذا زوج ب 25، وعندنا هذه ب 20000 كبيرة. هذه ها الكبيرة هذه ب 20، هذه تاع 20000 دير كيما ديتي. voilà. زيد صبرنا شوية، صبرنا شوية برك نريدو اموراتنا برك. الطاوه حجم كبير، هذه راهي حجم كبير، نخشينا خلاص اللور 60000 راهي كاينه متوفرة. الطاوه راهي كاينه، هاي كاينه الله يبارك متوفرة ب la quantité. الطاوه تاع 110000 ثاني هاي كاينه 3 pièces روعه وما شاء الله. هذه راهي روعه وما شاء الله، الناس كل داوها وجربوها، وتقريبا الناس العلمه كاملة راهي في ديارهم. 3 ب 110000 هاي الخدمة تاعك مخدومة solide وباهيه وخشينه وكلش الله يبارك. ها نعم هاني في ال live. اوه هيا مريقله مريقله، دوك ريقلوها بابا العزيز، دوك ريقلوها بابا العزيز. الباديلا رانا وفرنا لكم البوبيطه الاحجام في ثلاثة. ولا خالتي كثر خيرك بارك الله فيك. مش مشكل ما مش مشكل. او سيرك البانيو تاعها. البوبيطه الاحجام كامل راه متوفرين من الصغيرة للكبيره، من الصغيرة للكبيره. كاينه ب 150 هكذا، الصغيرة 150، كاينه ب 160 وكاينه ب 180. هذه الباديلا ما تخزق ما والو، جبنا لكم la série تاعها كامل. بالطاوه ثاني راه عاود توفرت، اللي جاو سقساونا من قبل على الطاوه راهي كاينه ب 115، 125، 135 كبيرة خلاص. هذه الحجم الكبير الحبة هكذا ب 135 بالحبه. هذه راهي fonte مليحة بزاف الله يبارك، تهبل تهبل العجايز تهبل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد عليه الصلاة والسلام، عليه افضل الصلاة وازكى التسليم. ربي يحفظكم ان شاء الله. قلت لك انا ديتها هايلة الله يبارك، ربي يحفظك اختي كريمة. يا مجربينها معروفة كيما نقولها، اللي تجي تهزها راهي تعرفها مليحة ماشي مليحة باينة. المقله ثاني راهي متوفرة من الصغيرة للكبيره، 130 140 150 160. ندوركم من دوكا للبرم جبنا لكم ثاني الاحجام كامل، كاينه من 8 اطرات حتى ل 25 اطره، كاينه تاع 8 اطرات. هذه راهي مليحة المخيره كيما نقولها، هاي الله يبارك هايلة بزاف. هذه درنا لها 80 تاع 8 اطرات، ها شفاو عليها وشفاو على السومه. تاع 10 اطرات 100,000 بها بالكسكاس، كي نقول لكم البرمة راهي مع الكسكاس كيما نقولها، بها بالكسكاس راهي باينة. تاع 12 اطره 110,000، تاع 12 اطره ب 110,000، تاع 16 اطره تاع 16 اطره السومه تاعها درنا لها 165، وتاع 20 اطره ب 180، وتاع 25 اطره ب 200. هذو les modèles هذو اللي كاينين هنا. وزدنا جبنا لكم الموديل هذا كيما نقولوها برمه بالكسكاس ومعاها المغط، ها ومعاها المغط. تحبي ديريها مدام هكذا بوبيطه، تحبي ديريها برمه، ها هذه راهي خفيفة شوية ماشي خشينه كيما نقولوها، برمه تاع عيد الله يبارك ما شاء الله. السومه الاسوام وين درتهم صابر 145، هذه 26 مش 26 اطره، تهزوها 12 اطره، هذه تهزوها 12 اطره، هذه درنا لها 145. عندنا هذه 175 تهز واحد 14 اطره، 14 اطره 175. وعندنا رقم 30 215، وعندنا ب 255 كبيرة خلاص تهز واحد 20 اطره، واحد 20 اطره ب 255، وكل معاهم الكسكاس ومعاهم المغط. هذا الموديل هذا كامل. خالتي هام les prix، هام les prix يما 145 175 215 و 100 و 255. وهذو منا ثاني هام les prix يا مدام. برمي سخفوا الديبه طيبوا البوزلوف، بوزلوف طيبوا في النهار الاول وفي النهار الثاني. النهار الاول تاكلوه. الله يبارك، الله يرزق الجميع ان شاء الله، ربي يرزق الجميع وربي يفرح الجميع. هذا واش نتمناو خالتي في العواشير هذا. لا اله الا الله محمد رسول الله. خلاص هذا ما كان. كاش ما تسقسي والعجايز قبل ما نكوبي ال live، كاش ما تسقسي وكاش ما تتحاوروا وكاش ما تتعمروا القرع. déclaré اللقطة تاعو كلش بالمغطي، حاجة باينة بالمغط. الشويه تاع 23 ثانية راهي كاينه. او زيد افتح لي ربطه الله يحفظك اخالي، زيد افتح لي ربطه، زيد الشويه تاع 23 راهي كاينه، تاع فلفل تاع شوا الله يبارك ما شاء الله. روح اعطيها الريدوات من يا صابر، اعطيها اعطيهم الريدوات. واش نزيدوكم؟ 3 ب 25 برمه هذيك، 3 ب 25. بسينه 3 ب 25 بسينه. لا اله الا الله محمد رسول الله. وقال لك ديك راهي بيجيب كتان جديدة، كل انواع الكتان. الخويله راه جاب لكم الكتان les modèles كامل، والله قال لكم جبت لكم الانواع تاع الكتان كامل. اسعار خيالية. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كي العادة 3 مترات ب 50، كي حتى 10 مترات ب 50 هكذا، كي حتى 3 متر ب 5000 فرنك. بارك الله فيكم. كثروا لنا ال partage، كثروا لنا ال partage، كثروا لنا ال partage، وكثروا لنا les commentaires، ربي يحفظكم ان شاء الله. البورما اختي راه قلنا لكم كاينه اللي خشينه شوية وكاينه ضعيفة شوية، راه كاينه خشينه وكاينه ضعيفة، كاينه الخشينه وكاينه ضعيفة. خويا 70000، 70 pantacourt تاع الرجال. هذا نزيد نفوتوا لهم من طريقه برك، ما دام منا كلش ب 20، هذا هما اللي قعدوا الاخرين كلش ب 20. الشوايه رانا عاودنا وفرنا لكم الشوايه، راهي زاد عاودت دخلت اليوم. الشوايه 220 في حجم كبير الله يبارك، شوايه ما شاء الله جبناها من قبل ومشات لنا الله يبارك روعه وما شاء الله. وشنو؟ هاني جاي خلصت. المحل كي العادة راه جاي في العلمه في la brèche كيما رانا مدور. بنتي يرحم والديك بنتي، ارواحي منك كولي la crème تاعك كي تخلصي، يا اخي هكذا ريحي في الظل ما تريحيش في السمش، ريحي في الظل وكولي la crème، ما تقدميش للقش برك، هذا ما كان. بارك الله فيك، ربي يحفظكم ان شاء الله. la bouée ما كانش، la bouée راه خلصت، la bouée راه خلصت لنا كامل les modèles خلاصوا. 220 الف قلنا لكم شوية الله يبارك مخدومة خدمة ما شاء الله، حجم كبير الله يبارك تاع عائلة ما شاء الله. شوية تاع درنا لها غير 220 الف، السومه تاع السودان يخدمها. البومبا 30 الف، هذا واش قعد منها. البومبا راهي غير ب 30 الف وهذا واش قعد منها. زيد راني دوك نفوتك للكتانه خالي، دقيقة برك راح نفوت الخويله منا نشوف واش عنده برك كي العادة. عيادي الصنداله كامل 150 الف على بعضها 150. السلام عليكم. voilà المحل راهو كيما رانا مدورو على اليمنى، المحل راهو كيما رانا مدورو على اليمنى. جديد راهو كاين متوفر جديد، وكل يوم كاين جديد، ومرحبا بكم وغير الخير والخمير. الله يبارك. ما تقلقناش احمد خالية. السلام عليكم، واش راكم؟ ما تقلقناش الخويله عيش. قلقتوش؟ والله ما نقلقوا. قابلتك ال climat. درت affaire مالا، درت affaire في سخانه كيما تاع اليوم. عطينا pointure كبيرة. اروح عطيني واحد pointure كبيرة. عبد العالي، عبد العالي هيا منا، اروح عطيني pointure كبيرة منا. اروح منا 42 اصيل. اش راك؟ كاش 43 43 كاينه. ما كاش كرتون، ما كاش. voilà ما شاء الله. عبد العالي شوف المرة منا 50.